السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في سلسله شهوات منزليه مع صوفيا. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. انا جيت اليوم باش نقدم لكم وصفه، ولكن قبل ما نقدم لكم الوصفه بغيت نهضر معكم ونعتذر منكم على طول الغياب ديالي في لاشين اللي كان السبب ديالو ان الكاميرا ديال التليفون اول حاجه خسرت ليا، ما جيت فين نصاوبها حتى كان الجيميل ديالي باش حال لاشين كانت بيراتاليه من طرف شي اشخاص ما عرفتش انا شكون هما. ومن بعد ان يعني بعد المحاولات كثيره انا اللي كنت كونتاكطا مع جوجل باش يرجعوا لي الجيميل ديالي باش ندخل نخدم في لاشين عادي كيف ما كنت، حيت كان عندي من المستحيل انني ندير فيديو وندخلو في لاشين كيف ما عادي، انني نتيليشارجيه ونقادو ونرميه في اليوتيوب. كان من المستحيل، خاص ضروري نرجع الجيميل الاصلي ديالي باش حليت لاشين. ومن بعد ما رجع ليا انا رجعت لكم ان شاء الله، وجيت باش انني نقدم لكم واحد الوصفه اللي هي كغاتان ديال بطاطا ولا دند. ونتمنى ان الوصفه ديال اليوم تعجبكم، وان شاء الله الا كتب الله ان شاء الله يكونوا وصفات مقبله ان شاء الله. بالنسبه للوصفه ديال الكغاتان غادي نستعمل واحد الكميه ديال تقريبا واحد 8 ديال البطاطات متوسطين، قطعتهم هكا مكعبات وسلقتهم فقط، ما قليتهمش في الزيت، هي سلقتهم. وعندي هنايا واحد 4 الى 5 ديال البصلات متوسطين تاهم في الحجم، ما يكونوش كبار ولا صغار، قطعتهم هكا حتى هما رقاق. وعندي هنايا واحد 500 غرام نتاع لادند اللي سلقته في شويه ديال ورقه سيدنا موسى وشويه ديال الملحه وشويه ديال الماء، وخليته حتى غلا تسلق، وعاد شديته وقطعته حتى هو كذلك طريفات هكا صغار. هادشي اللي غادي نستعمل بالنسبه للكغاتان. ومن الفوق غادي ندير 5 د البيضات حتى تشوفوا كيفاش غادي نمونطي، وغادي ندير من الفوق 5 د البيضات والفرماج الاحمر محكوك. وبالنسبه للتوابل عندي هنايا شويه قليل من الكمون، وعندي شويه ديال السكينجبير وشويه ديال التحميره اللي غنستعمل، وقليل من الملح، وجوج معالق كبار ديال ما بين المعدنوس والقزبر مقطعين هكا رقاق. دابا غادي ندوز باش نشحر البصله، غادي نشحرها غير شويه ديال الزيت وشويه د الملحه فقط حتى طيح تدبل كامله. عاد غادي نزيد عليها لادند والتوابل ان شاء الله، وقليل من الزيت باش غادي نشحروا البصله. من بعد ما درت البصله هكا في الخيله ودرت شويه د الزيت وشويه د الملحه وخليتها تشحرات مزيان ودبلات هكا البصله، دابا غادي نزيد ليها طريفات ديال لادند اللي سبق ليا كما قلت لكم سلقتهم، وغادي ندير التبزيره معلقه عامره سكينجبير وشي شويه، معلقه عامره د الكمون، ومعلقه جوج معالق تقريبا ديال التحميره عامرين، والمعدنوس والقزبر اللي مقطعين هكا. وغادي نحركهم مع بعضياتهم مزيان، وغادي نخلي حتى لادند يشرب هاد التبزيره اللي درت مع البصيله ويتشحروا غير شويه وغنحيدوه. من بعد ما تشحرات البصله ولادند هكا مزيان، دابا غادي ندوز باش غادي ندير هادشي كامل في لاطه بحال هكا ديال الدجاج اللي دهنتها هكا بشويه ديال الزبده دايبه كانت عندي، دهنتها مزيان. دابا غادي ندوز باش غادي نشد البطاطا اللي طلقت، غندير لها شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار وشويه ديال البزار، وغادي نحركهم ونحاول نحركها غير بشويه باش ما نمسهاش، تبقى هكا شاده الفورمه ديالها على شكل مكعبات. وما نكثرش الملحه لحقاش ديجا درت الملحه الحشوه اللي هي لادند والبصله. غنحركها هكا مزيان، وغادي ناخذ هذا المول ديال الدجاج وغادي نسرحها مزيان كطبقه اولى.
سير بحال هادشي اللي كيبغي يقليها. انا فضلت انني ما نقليهاش باش ما تجيش مزيته بزاف. وغادي ندوز باش غادي ندير الحشوه من الفوق. الحشوه تجي مغطيه هكا البصله بطاطا مزيان. كيجي هاد الكغاتان بنين بزاف، وكيف ما لاحظتوا هكا صحي، بطاطا ما مقلياش، وتا الدراري غيعجبوه الوليدات الصغار حيت فيهم هكا بطاطا. بعد ما سربحتو هكا مزيان غادي ندوز باش غادي خديت هنايا هرست 5 د البيضات كيف ما قلت لكم في المقادير. غنزيد غير شويه د الحليب بحال هذا الشكل، وغندير شويه د الملحه، غير قبيصه د الملحه وقليل من الابزار، وغنطربهم مزيان. بامكانكم كذلك ما ديروش غير بطاطا، اللي بغى يزيد الدنجال يزيد القرعه ويقليهم ولا يحمرهم هكا في الفران ويدير شويه ديال الزيت وشويه د الملحه ويحمرهم في الفران. لا ما بغيتوش تقليوهم وديروهم مع بطاطا تيجيو زوينين هكا. وغادي ندوز باش غادي ندير البيض هكا عليهم من الفوق. نجيب هكا الخرشيطه باش يهبط داك البيض لداخل، غير غندير هكا دابا غندير الفرماج هكا من الفوق باش نزينهم، وغادي تدخل الفران. كلشي عندنا طايب، غادي تبقى تقريبا واحد ربع ساعه ولا 20 دقيقه غير باش تحمر ديك البطاطا من التحت ويذوب هكا الفرماج ويطيب البيض. وغادي نخرجوها وان شاء الله من بعد ما نخرجها من الفران غنقدمها لكم وغتشوفوا كيفاش كتخرج من الفران. شنو درتي في الحشوه ديال؟ كديري كفته، كديري قطعه الحميله كانوا، كديري شويه د الرز، كديري شويه الشحيمه والبصيله ومعيد النوس والتبزيره كامله صافي هادشي صافي وزويته ومليحه باش تتخلطي. غتعمريها الطحالات ياك؟ ها نتوما شفتوا الطريقه ديال التعمر، كيجيو بنانين بزاف، كيجيو ولدات كيحمقوا. ها نتوما شوفوا الطريقه كيفاش كتعمروهم، كتخلوهم مزيان وكتعمروهم هكا. بهذا الشكل هذا ما تديوش عليه كسعه. يلا عجينه الخبيزه تا هما ودرت فيها الطيحان هكا. كتحشيهم في الفران كتخيطيهم ولا كديروا لهم داك الكورد ديال السنادس؟ كتسدوهم وكتحشيهم في الفران كديروهم من الفوق والبطاطا كتمنوا عاود كنبطاو لتحت باش يتحمروا عاود ثاني. صافي وكتقبيهم باش ما يطرطقوش، كتقبهم باش ما تيطرطقوش وكيبقاو حتى كيطيب. ها
ها هو الكغاتان ديالنا ديال البطاطا ولا داند من بعد ما طاب. خليتوه في الفران لمده 20 دقيقه حتى ل 30 دقيقه. انا طيبته غير في الفران ديال البوطه. بالنسبه اللي عندهم الفران ديال الضو تشعلوا على 180 درجه وتخليه يطيب مزيان، ومن بعد تهبطوا باش يذوب هكا الفرماج وباش حتى البيض من الفوق هكا يطيب ويجي هكا الكغاتان ديالنا. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وغادي نقطع لكم واحد الطريف تشوفوه معايا كي كيجي من الداخل. بسم الله. كيجي هكا الكغاتان ديالنا شاد فراسو وكيجي بنين بزاف وصحي. ديروه هكا في الفطور ولا ديروه كذلك في السحور الا بغيتو تسحروا به، اولا كوجبه رئيسيه اولا اي حاجه، يعني الطريقه اللي بغيتو تقدموا بها قدموه بها. ونتمنى ان الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم وديروا لي لايك الى عجبكم الفيديو ديال اليوم. وبالنسبه للناس اللي مازال ما تابوناو معايا يديروا ابوني ويضغطوا على الجرس باش يوصلهم دائما الجديد ديالي. والى اللقاء في وصفه جديده ان شاء الله. بعد ما طاب شوفوا كيجي كتطلق، عرفتوا ديك ليدام ديال الشحمه وداك الكفته اللي لداخل، وهذا كيجي بنين كيجي رائع بزاف بزاف بزاف. وكيجي هانتوما كيجي مقرمل، كيجي مقرمش وكيجي زوين، وحتى العماره كتجي لذيذه بزاف.